برنامج ميدي ماج، تقول لك مشيت نصب في ال passeport نتاعي، طلبوا عليا بطاقة تعريف راجلي او مضمون راجلي. تساءلت باستغراب: هل تغيرت القوانين؟ قبل ما نعطي الكلمة لضيفتنا، الشرطة في سوسة ما عندهمش ناطق رسمي. لقينا تعاون كبير من الناطق الرسمي للنقابه الاساسية للحرس البحري بسوسه، كريم بالحوش، مشكور على التعاون متاعه مع لما فام والمراحل اللي تبعناها معاه الكل، باش المواطنة فاطمة بن منصور مشات للمركز وباش تعطينا بالضبط تفاصيل الطلب اللي تطلب منها. اهلا وسهلا، مرحبا مدام فاطمه. بارك الله فيك، ونشكركم على جديتكم في العمل نتاعكم. اهلا وسهلا. ونشكركم اللي اتحتوا لي لي اني الفرصه، وزاد اتحتوا لي الفرصة باش ننوروا الراي العام. زاد نشكر الشرطه، كانت سلوك حقيقة سلوك حضاري ومتعاون جدا. مشيت امس بناء على انتم قلتوا لي برا امشي، انا خديتوا لي موعد مع الشرطة ومشيت، والكل استقبلوني بكل لطف وبكل احترام وفسروا لي بالضبط علاش طلبوا الورقة هذيك وعلاش يطلبوها. فسر لنا. وشنو اللي صار معايا. المهم قالوا لي اللي هما معناها يطلبوها هذيك لمزيد من التحريات، وزاد باش ما يعطلوش المواطنه. علاش؟ على خاطر ساعات الزوج المواطنة اللي تمشي كيما يعني مش تبدل جواز سفرها ولا حاجه، وفما تلقى زوجها عنده نفس اللقب مع عباد اخرين، وتلقى عندهم فما اشكاليات شيء ما مع الشرطه، هما يتحروا. هذا طبعا هذا امور معمول بها واحنا هذه ما نعرفوهاش. يعني المهم وقع استقبالي وقالوا لي رانا انت معناها ما نجمتش العاونه تفسر لك بالقدا، خاطر هي بيدها الانسة اللي وقت استقبلتني ما تعرفش ب les détails بالضبط، على خاطر هي كانت جابوها باش تعاونهم، ماهيش خدمتها، ماهيش في ال service هذاك. اي المهم اني نشكركم على خاطر تابعتوا الموضوع وخذيتوه بكل جديه. وقع رفع الالتباس، خذيت ال passeport نتاعي. الكلام اللي قالوه لي اقنعني، وعندهم الحق نظرا للظروف اللي عايشتها بلادنا وموقع بلادنا وموقع حتى الظروف العالمية الحاليه. وبارك الله فيكم. والسبب اللي قالوه لك بالضبط مدام؟ السبب اللي قالوه لي اللي فما معناها اني تو زوجي فلان الفلاني، تلقى فما برشا ناس. مثلا نقولوا زوجك محمد بن محمد، مثلا محمد بن محمد، فما الاف في تونس محمد بن محمد. محمد بن محمد، ومن بين ذلك الالاف ينجم يكون في محمد بن محمد ارهابي. عنده مشاكل مع الشرطة ولا حاجه، هما يتحروا. يعني انت باش تكون زوجك يتعرف انه مثلا محمد بن بشير بن محمد. صحيت. قلت لها اني هاو بنتي جبت لكم، ما جبت لكمش المضمون نتاع ابوها، جبت لكم مضموني اني. قالت لي لحسن حظك في المضمون هذاك موجودة اللي انت زوجة فلان لفلان ولد فلان ولد على الرابع. فلان على الرابع. واضح. هو صحيح هذاك. اني لاني اقتنعت وعندهم الحق، على خاطر زاد معناها عندهم. وبعد المداخلة نتاعك صارت جلسه هي على الموضوع هذا؟ قالت لي صارت جلسه في اعلى مستوى في الجهوي. قالت لي وقررنا باش ما عدناش نطلبوا هالوثائق هذوما، واحنا نقوموا باللازم وحدنا. تبقينا شنو الاشكال؟ قالت لي فما واحد باش ياخذ passeport و في جمعه، وفما في شهر وشهرين. وفما اللي باش يقعد في شهر وشهرين، le temps نحن باش ناخذوه باش نعملوا تحرياتنا وحدنا. ونثبتوا وحدنا. ونثبتوا، وهذا حق من حقوقهم وهذا خدمة للصالح العام. يعني انت مدام فرحانة ومقتنعه؟ أنا فرحانة ومقتنعة، وبارك الله فيكم ونشكركم ونشكركم باقي نقولها ونعاودها، نشكر واجبنا. اللي خذيتوا بها الموضوع. واجبنا مدام. بارك الله فيكم، ونعلم النساء الكل اللي يتفجعوا كما تفجعتني، راهو القانون ما تبدلش. واضح. هذاك هو. واضح القانون. مشكورة مدام فاطمة بن منصور، فرحانين برشا لفرحتك، واجبنا قمنا به معاك لرفع اللبس ورفع الالتباس. والحمد لله خديت ال passeport نتاعك. هذاك الغاية نتاعها. انا لاني حبيت لا نولي بطلة ولا حتى شيء، انا حبيت سألت ووقعت الاستجابة التساؤلي والجواب كان مقنع. وربي يعيشكم. يعيشك لله، يعيشك لله، ونهارك طيب مدام فاطمة بن منصور. يعني بايجاز خليني نخلي الميكرو ل Top Sport. اي امراة متزوجة تكون متزوجة بفلان بن فلان، ينجموا وقت اللي يضربوا على الاعلامية فلان بن فلان يكون عنده قضايا حق عام او يكون عنده قضايا ارهابيه، باش هما ال passeport ما يتعطلش شهر والا شهرين حتى لين يعملوا التثبت نتاعهم، يطلبوا مضمون، طلبوا مضمون او بطاقة تعريف الزوج، باش directement فلان بن فلان الفلاني اللقب الفلاني يشوفوه عنده تتبعات والا قضايا ارهابية والا لا. كان اجتهاد شخصي، الاجتهاد هذايا صارت عليه جلسه في اعلى مستوى، رفعنا الالتباس وهذا واجبنا. لذلك كل وحده متزوجة اذا كانت تحب passeport ها ما يبطاش، تهز معاها نسخه بطاقة تعريف او مضمون الزوج نتاعها، باش ما يقعدوش هما يثبتوا شهر والا شهرين، خاطر ما همش باش يطلبوا هما المضمون هذا وباش ياخذوا الاجراءات نتاعهم عادية جدا. ومرة اخرى تحياتنا وشكرنا للناطق الرسمي للنقابه الاساسية للحرس البحري بسوسه كريم بالحوش اللي كان متعاون جدا في الموضوع هذايا وربط الصله. Top Sport، سامحونا على دقيقة وراجعين. C'est la pub.